الحبيبة ديالي فريسيتا، انا دابا غادي نمشي للنادي وندير شي شوية ديال الرياضة. راه عاد العضلات اللي عندي خاصها تمارين بزاف باش تحافظ على la forme اللي عندها. ياكي وزيدون انا تعطلت بزاف اليوم، كان خاصني نمشي la salle هادي شي ساعة دابا. ولكن افروزيتو، اش مع بعضياتنا هادي شي مده طويلة، وانا عييت في هاد الدار كنهار بوحدي. واش ما كتحسش بيا؟ اوف فريسيتا، واش هذا الوقت ديال الدراما والمشاعر الخاويه؟ انا راه ماشي نتريني حبيبه باش تبقاي تفتخري بيا قدام صحاباتك. عرفتي شنو غادي نقول لك؟ سيري بعدي مني. نفتخر بيك؟ مالك اخترعتي شي حاجة تفيد بها البشريه؟ راك غير نفختي داك العضلات اللي ما بغاوش يتنفخوا هادي 3 سنين. اخ، تكرهي بنادم في صحته. اويلي، واش هاد السيد ما كيحش بيا ابدا؟ هادي شحال وهو ساكن في داك الزمار ديال la salle. هادي وقيله شي حاجة تما وانا ما فراسيش. شنو هادشي؟ هذا تليفونو نساه. ايوا ماشي مشكل، شوفوا هاد ال message ديال من؟ message من عند توتا. اويلي، شكون هاد توتا عاوتاني؟ وكاتبه ليه انت بطل قلبي وعضلاتي. ياكو يا الغداره، ياك يا الخائن، باغي تبني العضلات ديالك لديك التوته الحامضه. ايوا دابا نشوفوا العضلات ديالكم بجوج فين غادي يفيدوكم. ايوا ها حنا دابا خصنا نديرو شي عشاء فاخر للراجل العزيز بو عضلات، حشومه يبات بلا عشاء. ياكو يا المشاهدين. ايوا الطبق الرئيسي ديالنا خاصو شي شوية ديال هاد الخلطة السحريه ديالي، هاد الفانيد ديال النعاس، باش ترتاح شي شوية وتنعس. انا عارفك كتحب. انا كنبغيك، جاني النعاس. ايوا نعس الزين ديالي، الوحش ديال توتا. ايوا ندوزو دابا لديك تويته. سلام توته ديالي، انا توحشتك بزاف وبغيت نشوفك في القهوة اللي حدا la salle. ايوا تصبح على خير، شوية ونرجع لعندك.